راجلي مسكين مات اخوتي وعاش ليلة كحله اخوتي. عرفت اخوتي فاض بالدم وحالتنا حاله. ليلة خوتي كحله لدرجه اخوتي راجلي مسكين مات وعاش. واحد الليله تبارك الله عليكم العزاز ديالنا، كي بقيتوهم مزيانين هانيين لاباس عليكم، نتمنىكم تكونوا بالف خير ان شاء الله. يلقاكم هذا الفيديو في تمام الصحه والعافيه وما خصكم حتى شي خير العزاز. شكرا لكم بزاف المتتبعين الزينين، الله يحفظكم ربي لينا، وشكرا لكم على المتابعه ديالكم، وشكرا على الكلام الطيب ديالكم اللي كتخليو لنا، شكرا على تسوالكم فينا، شكرا اللي ما كنحطوش يوم الا نهار كتبقاو تسولوا علينا، الله يجازيكم بالخير. وكنشكر شكر كبير الاصحاب ديال الخاص، الله يجازيهم بالخير والله ينورهم، كلشي سول علينا كلشي يعني تخلى علينا، كنشكركم جزيل الشكر. هادشي جود منكم وفضل منكم، ماشي مجبورين يعني ديروه، ولكن هادشي كيدل على محبتنا عندكم وعلى قيمتنا عندكم وعلى البليصه اللي او المكان اللي حاطيننا فيه. شكرا لكم بزاف العزاز الغاليين، والحمد لله ولو هاد اليوتيوب دخلنا ليه وكما كنقولوا وتصارعنا فيه، ولكن احسن حاجه هي ربحنا قلوب الناس وربحنا محبه الناس ورحبنا المتتبعين الزينين. الله يجزيكم بالخير والله ينوركم والله يعطيكم ربي قصر في الجنه، الله يوقف معكم في هاد العواشر نتاع عاشوراء، الله يجزيكم بالخير الله ينوركم ربي دنيا واخره. المهم الخوت هاد الفيديو خصصته خصيصا للمتتبعين الزينين والناس اللي كيسولونا على الغياب ديالنا انا والزوج ديالي، وهذه تقريبا 5 ايام ما حطينا في القناه ولا هي 4 ايام. خصصت لكم هذا الفيديو، جيت نهضر معكم اخوتي ونقول لكم السبب الغياب اللي غبت عليكم سواء انا سواء منعم، وكنتمنى منكم يعني كلامي يوصلكم وهذا الشيء اللي غنعاود لكم يوصلكم، الله يجزيكم بالخير والله ينوركم. المهم الخوت العزاز ديالنا، صراحه هذه القناه الخوت نتوما عارفين سواء قناتي سواء قناه منعم هي مصداق الرزق ديالنا، هي اللي بها الحمد لله كنعيشوا حاليا، ما حد هاد اليوتيوب كاين بها كنعيشوا، راهي الا خدمنا رحنا خوتي غنشدوا ديك البركه اللي قسم الله، ولا ما خدمناش رحنا خوتي ما غنشدوش. فهاد القناه ماشي غير القناه، انا غير ذكرت لكم القناه في اطار حيت حنا في هذا عالم اليوتيوب. اما اي مهنه او اي خدمه راهي الا ما تحركتيش قالك تحرك ترزق، يعني الا ما خدمتيش راه الماكله الا ما مضغناهاش ما غاديش نسرطوها. كذلك هاد الخدمه راهي الا ما نضناش وصورنا ودرنا بزاف د الحوايج رحنا ما يمكنلكش غتنتظري واحد المقابل في التالي نتاع الشهر تشديه وانت ما خادماش. فهاد الشيء خوتي راه ماشي حيت حنا حبا فينا كنغيبوا، ولا حيت ما عندناش ما نصوروا، ولا حيت كنعكزوا على التصوير، ولا حيت ما كنلقاوش ما نصوروا. لا خوتي حنا هاد الخدمه عارفين راسنا كنرزقوا منها الله وبها عايشين ومعايشين وليداتنا هاد الساعه، وبها كنخلص كرايه، بها كنخلص مايه، بها كنخلص الضو، بها كنصرف على وليداتي. فضروري خصنا خوتي نتحرك باش نخدم على هاد الوليدات سواء انا سواء الزوج ديالي. فاخوتي هاد الغياب ديالنا راه ماشي بالخاطر ديالنا او حنا كنتشهشوا نبعدوا على اليوتيوب، ولا باش نجيكم بصالح العباره، انا فقط دخلت لكم في هذا الاطار باش غادي كلامي تكون يعني كما كنقولوا يوصلكم وتفهموا. سبب الغياب ديالنا العزاز صراحه الله، نهار الاربعاء اخر فيديو كنحطو منعم في القناه ديالو، حط لكم هاد الكيكينه دابا اللي جالسه انا فيها، درنا لها الفورمه، درنا لها السيمه والرمله وحطها لكم. داك الصباح اخوتي كان غادي عند الاخت ديالو سميره، راه تبارك الله كلشي كيعرفها ولو مسكينه ما عندها لا قناه لا والو، راه اغلبيه المتتبعين تعرفوا سميره. مشى عندها خوتي على حسب العزاز، عندها بنيته غادي تولد قريبه مسكينه، تقدى لها اللي قسم الله نتاع الزريعه نتاع سلو، ومشى باش غيعاونها مسكينه دير سلو لبنتها. اول اسبوع مسكينه غادي تديه لبنتها وهي مسكينه ما كتفهمش هاد التخربيق بزاف، وقالت له خويا اجي عاوني، وهي دائما مسكينه فيما كنوقفوا عليها كنلقاوها. الزوج ديالها مسكين المهنه ديالو كتحكم عليه مسكين يدي بلاصه بزاف د المدن، داكشي علاش مسكينه ما كاين لا اللي غيتقدى لها هاد الزريعه نتاع السفوف، ما كاينش، وليداتها مساكن باقيين صغار. فمسكين هضر معاها في الليل صحه سلام، قال لها واخا اختي، قال لها الاربع غادي نجي عندك، حيت الاربع كيكون السوق في تيسا، راه كلشي غادي صحاب تيسا كلهم غيعرفوا السوق ديال تيسا. صافي هو تصحى سلامه الخوت، تقدى اللي قسم الله لختو مسكينه، وراكم عارفين يعني القوم السفوف راه تبارك الله كلشي كيعرفوا. هزو
ومشى عندها، بدا كيجمع كيوجد هو وياها. ديك العشيه ما كاين كلام، وجدوا النص وبقى لهم النص اللي غد ليه. انا خوتي من مشى التليفون ديالي كان التليفون ديالي عندي تليفون عادي يعني ما دايره فيه القناه ديالي، ولكن ما كنحتاجوش للتصوير. داك التليفون كانت عطاتو لي اختي ايامات اللي فتحت القناه، وكان اخوتي راكم عارفين بنتي كتنوض تبكي لي عليه وساند هكا، كنعطيها تلعب به حتى بقاو اخوتي تخسروه لي. خسر لي هذه تقريبا ملي هوت عند لامي، هذه راه طالعه في 2 سيمانات ونص. خسر لي التليفون، بقيت بلا تليفون. دابا ملي مشيت نصوب له لافيشور طلبوا لي ثمن باش نشري تليفون، قلت انا ديك اللي غنمشي نشريها لافيشور نمشي نشري تليفون جديد، ما عندي علاش يعني ما علينا. يعني تليفون واحد هو هذا داه منعم معاه وقال لها رجاء غادي نبقى نطمئن عليك، عند واحد جارتي فاطمه عندها تليفون عادي. قلت له صافي من اختك وهذا منعم، مهم فيما جاب الله مستبغي غير الصحه والسلام، تبقى تصوني عليا عند فاطمه طمئن عليا. قال لي بالي ما بغاش مسكين يمشي، قال لي بالي غيبقى معاكم وغنخاف الله يستر هكا البوطه تشي طردك فيكم ولا تشي هكا تدخلي عندك تدخلي دوشي تدخلي معاك البوطه عندك سند يدير يدو في الفرفاره وهذا. المهم بقى كيتهيأ له مسكين شي تهيؤات وما بغاش يمشي. حتى درت فيه السيف قلت له شوف انت وعدتي اختك ضروري خصك تمشي تأدي معاها الواجب. مشى خوتي خلاني لا تليفون كيطمئن عليا غير عند جارتي. مشى خوتي داك النهار كيما قلت لكم بدا هو وياه كيصوبوا داك القوام تاع السلو، ما قدهمش الحال. عاوتاني حتى لا غاد ليه قال لي لا قدني الحال راني نولي في ليلتي، ما قدنيش الحال راه رجعت الغدا. لا غاد ليها الخوت عاوتاني بداو كيكملوا ديك الزريعه. صح سلام في الليل قال لها رجاء راه ما قدنيش الحال وما غنلقاش المركوب، حيت فاشيه ملي كيتعشى الحال ما كيبقاش المركوب، خلينا رجاء حتى لبعد غدا ونجي على سوم نهار الجمعه. صافي قلت له ماشي مشكل، المهم نتايا غير حتى انا عارفه المركوب ما شحال مره جيت انا وياه من تما وكنتعطلوا يعني كنلقاو صعوبات في المركوب. قلت له صافي شويه خوتي دارت ديك جات مسكينه عندي فاطمه هي اللي كتبات معايا، كنطلعوا مسكينه كتقيل معايا في القياله وكنطلعوا عاوتاني ملي كيتبرد الحال كنطلعوا نبردوا السطح ونجلس انا وياها. لا التلفازه نتلاها بها، لا التليفون هكا نبقى نتراسل معاه ونتراسل مع خوتي كنجلس، والبنت ما كايناش معايا مع خالتها. كيجيوني شي تهيؤات كنقول بنتي وقعت لها شي حاجه وغادي يبغيو يوصلوا لي الخبر ما يلقاوش باش يوصلوها لي. كنقول منعم وقعت له شي حاجه، المهم قلبي نتشني قسما بالله وما تسالوني حلوفه العزاز وربي شاهد عليا. الا جاتني واحد النغزه مور العصر نهار الخميس كنقول شي حاجه وقعت لي لبنتي وما عندهمش كيديروا يوصلوا لي الخبر، شي حاجه وقعت للمنعم وما عندهمش كيديروا يوصلوا لي الخبر. صافي وليت قلت الله ينعس الشيطان. من جات جارتي مسكينه وعاودت لها قالت لي الكبده المسخوطه ما كتهنيش، غير خوي راسك رجاء دابا انت ما عندكش تليفون داكشي اللي مخليك من بوحدك موسوسه. صافي مشينا طلعت انا وياه مسكينه للسطح بردناه سيقناه جلسنا درت لك كتب الله وطلعت وجلست معاها كتبت معايا مسكينه. دارت 10 الليل كيصوني عليا، هو تيصوني عليا كيسول فيا كي بقيتي كي درتي شنو درتي. قلت زعما من قالت فاطمه الو منعم قلت زعما راه صونا غير يسول بالمصونيه اللي صونا. قال لها دوزي لي رجاء، عرفتي باش قال لها دوزي لي رجاء. شديت التليفون بديك الو انا عارفه يعني راكم شي انسان هكا راه بلا ما غيكمل الهضره راكم ضروري غادي تعرفوا شنو طريقه الهضره ديالو ماشي بخير. قلت له الا منعم قال لي رجاء انا كنموت، انا رجاء كنموت والمسامحه تهلاي في الدراري. عرفت اخوتي بحال اللي حشيتو لي ركابي قسما بالله وربي شاهد عليا. قلت له مالك منعم؟ قال لي انا كنموت وراني كنرد داكشي اللي رديتو ديك المره، داك فرورة خوتي داك الدم اللي كنرد داك المار عليها كنت ديتو للطبيب ونعس وداروا له داك التيو عليها اكتشف عنده الجرثومه، داك الشيء هو اللي رد. قلت لها منعم الطبيبه عاد مشيتي عندها وقالت لك الجرثومه برات مناش هذاك ياك ما كليتي شي حاجه؟ قال لي ما كليت حتى حاجه. قال لي اختي دارت لي شلاضه، قال لي وكليت البطيخ. زعما البطيخ وشلاضه ما غدير له حتى حاجه، راه يعني هذا ماشي اول مره غياكل شلاضه. عرفتي بحرا كينطق. قلت له دابا فين راك؟ قال لي راني شاد الطاكسي راني هو د الفاس.
قلت له فين غادي الفاس؟ قال لي غنمشي للطبيب. وقال لي لا لقيتي بحال اللي بغى يخرج على عقله. العشرة د الليل قال لي ولا لقيتي كيديري، قال لي لا لقيتي كيديري تبعيني. قلت له كي غندير الراجل الولد صغير وهنا المركوب غير المركوب باش نهز راسي من هنا لتيسا راه خصني هذا وما كنعرف انا حتى واحد وما نقدش هكا نخرج اخوتي بوحدي. وليت عاوتاني قلت له المركوب في تيسا. قال لي انا طاكسي لقيتها بالسيف. قال لي لقيت واحد اللي خاصها بحال ربي سبحان الله مي كيبغي الانسان ما يعذبوش. قال لي طاكسي اللي لقيت ناقصها واحد خارجه هي التاليه من تيسا. عرفت اخوتي مصارني تقلبوا مي قال لي وكيقول لي المسامحه وتهلاي. المهم واحد المنظر لا حول ولا قوه الا بالله. قال لي صافي قطع رجاء بما نوصل من هذا. مشى عند اختي دخل عليها مسكينه مع 11 الليل نيشان لميا. عرفتي مسكينه وما قالهاش انا جاي. مصارنها اخوتي تقلبوا ودخلت مسكينه في ديك الليل. وبالدخله اللي دخل عليها قالت له مريضه منعم. قال لها اختي كنموت. صافي دخل عطاتو مسكينه كويس د الماء. جلس اخوتي روح رد هذا والقطاع في كرشو زيزوارات في كرشو وداك حاشاكم داك الدم كيرجعوا على فمو. واحد الحاله ما نقول لكمش دكتورها باش كنحسوها الاعراض باش كنحسوا راني كنموت. دكتوره قالت له شوف غادي تصبر غدا في الصباح وغادي تجي عندي وما يكون غير الخير. دازت عليه ديك الليله اخوتي بحال اللي دازت شغنقول لكم انا غير قال لي راني كنرد داكشي اللي كنرد ديك النهار. ما نكذبش عليكم اخوتي قسما بالله داك الاحساس وكنقول ما نكذبش هاد التهيؤات راه اي وحده غيجيوها شي واحد بعيد عليك وبينك وبينه واحد المسافه ومريض وحالته الصحيه مدهوره اي وحده غيجيها هاد التخيلات. كنقول راجلي غيموت. ما نكذبش عليكم الخوت وانا هكا عقلي كيقول لي راجلي غيموت بعيد عليا. راجلي صافي ما حيت كرد الدم شي حاجه عنده شي حاجه تفرقعت له لداخل شي حاجه تصاوبت له شي ميكروب كلاه. بقيت غير بوحدي كنتهي وكنهضر كيشي هبيله وجارتي ناعسه حدايا وانا بوحدي كنهضر وبيته كنحسب في النجوم حتى الصباح ومعيناه وبيته كنتشوى على الجمر معيناه يصوني. هضرت مع الدكتوره قالت له شوف غادي تصبر غدا ان شاء الله غتجي لعندي للعياده. مشى خوتي عندها غير صباح الصباح نعس هدن عليه شويه كيف ما كان الحال هدن عليه ولكن ديك التقيه باقه بحال الحريق شويه هدن عليه ولكن التقيه باقه. في الصباح اخوتي كنت يعني هضر معاها في الليل خدات له رونديفو مشى عند الدكتوره ديالو حتى العياده ديالها دارت له التلفازه قالت له عبد المنعم هاد الاعراض اللي جاوك ديال واحد. خوتي عيطت الاميره جابت لي الساشيه نتاع الدواء باش غنوريها لكم باش ما تلقاوش الكذوب. كما قلت لكم اخوتي مي مشات خدات له رونديفو مشى عندها العياده وشافت له شنو المعده ديالو لقاتها ولا لهداك الميكروب ولات بحال اللي هبطت له. قال لها دكتوره مناش هادشي. قالت له عندك هذاك الميكروب اللي كنا شلناه ديك المره لقيناه دابا. قالت له من هاد كليتي شي حاجه اللي ما وافقتلكش المعده ديالك. قالت له من 15 يوم خرجت له الدواء غنبارطاجي معاكم. قالت له من 15 يوم الا ما تحسنتيش غتولي عندي وإلا ما لقيناها ما تحسنتش. قالت له بعد الحاله ديالك راه خصنا نديروا لها التيو ولكن انا حيت متبعه المرض ديالك ديال الجرثومه وعارفه شنو كاين ما غنديروش هاد المره غنعينوا من 15 يوم. روحتي تبارك الله هذاك ما بغينا ما روحتيش غنضطروا نديروا لك العمليه نتاع التيو. كتبت له خوتي الدواء هانتوما هذا الدواء الاول هانتوما هذا من الصباح حتى الليل قبل الماكله هذا هانتوما واش ما كاينش اخوتي الكذوب. وهذا بعد الماكله هذا عاوتاني من بعد الماكله. هاد الادويه كلها خوتي والدواء المعده خوتي ماشي زعما نقول لكم زعما دواء يعني مروكح في الثمن يعني غالي لدرجه مسكينه في الاول ملي كان متبع معاها كانت كتعطيه بعد البواطات من عندها. هذا قبل 4 سوايع
ها هو قبل 4 السوايع من يبغي ياكل 3 المرات في النهار. كثرت اللي غالي هذه الورقه خلاص ديالها مسكينه زينب. ها نتوما هذه الورقه نتاع الدواء اللي كتبت له خرجت له. الا بغيتو نحط لكم حتى التاريخ. قلت لمنعم كون شديتي غير مقطع يعني حيت انا ولو كاين اللي كيثق اللي ما كيثقش كل واحد حر في راسه، ولكن الحاله ديالو مسكين ما كانش كيتسمح يحك حتى في راسو كيقول مصابني غير نوصل غير الفاس ونموت مسكين. ملي كيحيا عليه هذا المرض ولا هاد الجرثومه كتجي بحال الموت بحال السم والبقطيط في كرشو. ومن خصوصا هو شنو اللي زاد خلعو من بقى كيرد الدم تخلع بحال ديك المره اللي كان نعس عليه في الطبيب تخلع وصافي السيد تيقول غنموت دابا. داكشي علاش اللي راكم عارفين الانسان ملي كيكون في حاله حرجه ما كيبقاش عندك القنا واش تصوري راه لا ما يمكنش. داكشي علاش ها هي الورقه نتاع الدواء في التاريخ. ها نتوما ها نتوما التاريخ هو هذا. ها هو شهر 7 فيه 4 2025. هذا راه البارح كتبته البارح الجمعة. هذا ما كان الخوت دازت ليلة وجالسه كان نوح في هذا السطح تنقول راجلي غيموت وراجلي غيموت وما غنلقاش وراجلي غيموت وما غنلحقش عليه وراجلي واش غنقول لكم واحد لا حول حالتي يعطيها للكفر بالله. ديك الحاله من خصوصا وما كتلقاش ومسكين شنو قال لي شوف المراه الا راه وقعت لي استغفر الله هزنا نمره جارتي عطاها اللاميه قال لها لا وقعت لي شي حاجه صني لي غير على ولادي. واش نقول لكم واحد الحاله لا حول ولا قوه الا بالله. دابا رجع له الميكروب المعده. نتمنوا الخير العزاز ودعواتكم مع اخوكم منعم وهذا هو السبب الغياب ديالنا. البارح خوكم منعم جا وصال حاشاكم والله القسم حالته كتشفي اخوتي في هذا الصهد والمرض. وش نقول لكم لا حول ولا قوه الا بالله. وصل مسكين حالته ما رشقت لي على هذا. جلست درت له الماكله مسكين حتى الدواء ضروري خصو ياكل عاد يشربوا من كل يشربوا على الخوا. وجلس كان كيتصنت العظام وجلست مقابله صافي ما تفافيت هذا الفيديو ان كان البارح نديرو ولكن الوقت والخاطر ما كاينش والقانا ما كايناش. وداك الخلعه اللي تخلعت نصاص هاد الليل عليه ولات عليا عاد الصباح قسما بالله الا كتافي بحال اللي مضاربه بالعصا بحال اللي هازه شي جبل على ظهري من هنا يديا كنحس بهم ماشي على حسابي والله اخوتي لا عظامي بحال اللي واكل لاصه. الحمد لله المؤمن مصاب. هذا هو سبب الغياب ديالنا العزاز. دعواتكم مع منعم كنتمنى من الله سبحانه هو الشفاء نتاع الجرثومه تشافى. وكانت مشى عند هذيك النهار الرونديفو وفرحات وقالت له تشافات لك الجرثومه. ولكن اخوتي هاد التسمم اللي جا على واش كل شي حاجه ما وافقاتوش واش هو لا الله يستر هكا غير الماكله كلا في شي بلاصه ما نقياش ولا هذا راه غادي تاثر له على المعده ديالو. فكنتمنوا الخير ودعواتكم مع اخوكم منعم العزيز منعم الدريويش منعم اللي بلا به حتى حاجه. ملي كيمرض كنمرض معاه ما كيبقى خاطر ما كتبقى كاينه في هاد الدار قسما بالله وربي شاهد عليا. كيبقى يهضر غير بالموت كيقول لي غنموت ونخلي ولادي صغار غنموت وما كاينش اللي تهلا لي في ولادي وغنموت عرفتو واحد غنموت وما كاينش. وانا غير مع راسي قلت عرفت انا هادشي ما دار فيا الله. كنقول راجلي غادي يموت وهو بعيد عليا راجلي اتوقع فيه شي حاجه راجلي هو كيزيد يخلعني ملي كيشوف داك الدم تيبوع له على فمه وتيقولها لي صافي شنو ملي غتشوفي بنادم كيبوع الدم راه الله يسر شي حاجه طردقت له لداخل والله يستر. الله يحفظوا ليا ويحفظوا لوليداتو. كيبكي كيقول لي غنخلي وليداتي صغار غنخلي وليداتي مورايا بغيت صافي. من جاتو ديك الهيستيريا وداك الحريق في كرشو وداك الدمايات كيردهم على فمو صافي. هذا ما جالو في بالو والحمد لله الخوت الله يجعلها مغفرة الذنوب. قسما بالله هاد المرضى اللي حيدوا اختو اللي في خبر العائله ديالو والله ما في خبر. ما كنبغيش انا نبارطاجي معكم هادشي ولكن العزاز
اضطريت نوضح لكم في هذا الفيديو باش تعرفوا سبب الغياب ديالنا، ماشي حيت حنا كنتشهاو نغيبوا حاجه. حنا المصداق الرزق ديالنا في هذه القناه، وضروري الا ما خدمناش ما غناكلوش. راه ما كاينش شي واحد غيجي يدق علينا ويشوفنا شنو خصنا، ولا يشوفنا يخلص لنا كراتنا، راه في هذا الوقت كل واحد كيشوف راسو، كل واحد راسي يا راسي، كل واحد مقابل وليداتو، كل واحد مقابل الاسره ديالو. فراه الا ما خدمناش راه ما غاديش نكبروا هاد الوليدات وما غاديش نرعيوهم. داكشي علاش اخوتي راه الخبز الا ما مضغناش ما غنسرطوهاش. جيت نطمنكم في هذا الفيديو على منعم، وكنشكر الناس ديال الخاص. كنشكر طاطا بديعه سولت مسكينه وعاودت وهضرت علينا في اللايف، الله يجازيها بالخير. طاطا العزيزه الله يجعل ربي يكون معاك والهلا يخطيك، وبلا بيك ما كاين والو. النقله الحلوه، الانسانه الضنينه، الانسانه العزيزه. كنشكرك بزاف طاطا بديعه، شكر كبير. ونخلي المتتبعين ديالي يشكروك، وكنشكر المتتبعين ديال الخاص اللي يسولوا فينا وتخلعوا علينا. كنشكر الناس اللي صيفطوا لي لدرجه صيفطوا لي السكرين من عند اختي مريم كيسولوا فينا الناس، تيقولوا لها رجاء ومنعم غبروا علينا ياك لا باش شي حاجه واقعه لهم. الله يجازيكم بالخير والله ينوركم، وهادشي فضل منكم وشرف لينا. عندنا ناس كيبغيونا وكيتخلعوا علينا ودايريننا في البال. كنحماق عليكم. كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلبكم، والله يجازيكم بالخير. ودعواتكم مع منعم الله يجازيكم بالخير والله يسهل عليكم. والحمد لله من اللي راجلي شويه هاد الصباح قلش ووقف وهذا كيف ما البارحه خوتي تجام سالم مقاضي الى خوتي غير واحد الحاله قسما انا براسي كنحابط من كيجيني انحباط ملي كنشوفوا ديك الحاله. ولكن الحمد لله الحمد لله يا ربي على راجلي، الله يشافيه ويعافيه. المرض ما نبغيوه حتى الواحد، وربي مي كيبتالي غير المؤمن. واللهم لك الحمد اللي جات من عند الله سبحانه وتعالى. حنا مفرشين الله حجرنا، حنا حامدين الله وشاكرين على اي حاجه. الله يجازيكم بالخير والله ينوركم. الى فيديو جديد ونهار جديد مع اختكم رجاء. اسمحوا لي الا طولت عليكم وكنحماق عليكم.